بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم أعزائي التلاميذ والتلميذات والسادة والسيدات، آباء وأمهات وأولياء أمور التلاميذ. فكما تعلمون فلقد أصدرت وزارة التربية الوطنية مذكرة مؤخرا خاصة بالتوجيه، وبحكم الظروف التي يمر منها المغرب تحت تأثير وباء كوفيد 19، فهذه المذكرة تنص على أن التوجيه سيتم عن بعد عبر الإنترنت. لذلك إن شاء الله في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نحاول إن شاء الله باش نشرح لكم بتفصيل كيفية ملء رغبات التوجيه بالنسبة للأبناء ديالكم وبالنسبة للتلاميذات والتلاميذ عموما. كما تعلمون بأن عملية التوجيه فهي عملية مفصلية في حياة كل متعلم، وهي التي تحدد أو هي التي تتحكم في مصير هذا المتعلم وفي أفقه مستقبلا. إذا إن شاء الله إن شاء الله بالنسبة لهذا التوجيه إن شاء الله غادي يتم عبر واحد الموقع اللي هو متمدرس، فضاء متمدرس. إذن فللولوج إلى هذا الفضاء ديال متمدرس يكفي فقط هنايا إذن تولجوا لجوجل. إذن غادي نحاول باش ندخل لجوجل. إلا عندكم الرابط ديالو لا بأس، ممكن تولجوا ليه مباشرة. اللي ما عندوش الرابط راه ممكن يدخل لجوجل فقط وغيدير هنايا متمدرس. إذا غنكتب هنايا متمدرس. لاحظوا معايا، إذا متمدرس. بعد غندير اونطري. تلاحظوا بأن يعطيكم هاد لاباج هادي. إذا غتهبط هنايا غتلقى إذا سيرفيس masar.mangouv.ma، الفضاء الخاص بالتلميذات والتلاميذ. إذا غادي نكليكي عليها. إذا ملي غنكليكي عليها غادي نكون دخلت الفضاء ديال المتمدرس. إذا هذا هو الفضاء اللي خصنا نملؤ فيه البطاقة ديال الرغبات ديال التوجيه. إذا هنا كتلاحظوا معايا بأن عندكم هنا جوج ديال البوابات، بوابة خاصة بالتلميذات والتلاميذ، وهنا واحد البوابة خاصة بالفضاء الخاص بأولياء أمور التلميذات والتلاميذ. حنا اللي غيهمنا هنايا في هذه الحالة هو هذه البوابة هذه اللي هي الفضاء الخاص بالتلميذات والتلاميذ. غادي نحاولوا باش نولجوا ليها. إذا غنكليكيو عليها هنا وغندخلوا مباشرة. لاحظوا معايا بأن ملي تكليكي عليها غتديك مباشرة واحد لاباج. هاد لاباج هادي لاحظ بأن راه فيها لوغو ديال وزارة التربية الوطنية، هنا مسار منظومة تدبير المدرسة. إذا هنا غتعطيك جوج ديال لي كاز كما تلاحظون هنايا. مفهوم؟ تكون هنا واحد لاكاز. هنا هاد لاكاز هادي غتدخل فيها رمز مسار. راه يتواجد كيتواجد عندكم في البيلتان ديالكم، او لا كتعطيه الاداره التربويه. لكن في هذه الحاله يستحسن انكم تشوفوا البيلتان ديال الدوره الاولى وتجبدوه تما. راه غالبا كيبدا بواحد لا ليتر، مثلا بحال دابا في الحاله ديال الاكاديميات الجهويه للرباط سلا القنيطره. هنا كتلاحظ معايا بان كيبدا بواحد الجي ومتبوع بارقام، من بعد كتكون هنا اروباز تعليم.ma. اذا غادي نحاولوا. اذا بعد ما كتسيزي هاد الرمز ديال المسار هنايا، انا ديجا راه سيزيتو هنايا، كدير هنا جي وتحاول تسيزيوه بعنايه خاصه هنا وتحترموا لي ماجيسكول، حيت غالبا الا درتي مثلا ابسط خطا في ليكريتور راه ما يمكنش يتم لاكسي لهاد لو سيت. الخانه الثانيه اذا الخاصه هنايا بالكود ديال المسار هنايا. إذا الكود ديال المسار غادي نحاول باش نسيزي الكود ديال المسار. الكود ديال المسار مثلا انا بالنسبه ليا، بالنسبه للحاله ديال هذا التلميذ، اذا الكود ديال المسار نحاول نكتبوه حتى هو بعنايه خاصه، تفادي الاخطاء من اجل اولا ربح الوقت، وثانيا من اجل تم العمليه بسلاسه. اذا هنايا فوالا، دونك هنايا فوالا دونك غادي ندير هنا تسجيل الدخول.
فوالا. إذا تسجيل الدخول من بعد ما إذا كتلاحظوا بأن هنا إذا ربما عندي شي خطأ هنايا ما سجلتش يعني المعلومات كما قلت لكم على أحسن وجه. إذا غادي نحاول باش نعاودهم. هذا الكود ديال المسار هو هذا. إذا اف بالنسبة ليا هنا اي فوالا ماجيسكول هنا فوالا فوالا. دونك هنايا نتمنوا انني سجلته يعني بطريقه صائبه في هذه الحاله. اذا لاحظوا معي بان اذا مباشره تلاحظوا معي بان اذا عطانا هاد لاباج هادي كما تلاحظون غيدي بك لهاد لاباج. ملي يعطيك هاد لاباج غتلاحظوا بان يعطيكم هنا واحد بتيت باج هنا قال لك موديفي لو مود باس. قال لك واش بغيتي تموديفي لو مود باس ولا لا. حنا غنديرو نو ميرسي. نو ميرسي يعني ما بغيناش نموديفيو داكور. فوالا ابري غتلاحظ بان غيعطيك واحد لاكاز عاوتاني اخرى شنو نكتب فيها معلومات استرجاع القن السري. يعني المعلومات اللي بغيت تسترجع مثلا الكود ديال المسار ديالك في حاله ما الى تنسى عليك. هنا هاد المرحله هذه مهمه جدا مهمه جدا. يعني ملي اول مره التلميذ كيولج لهاد البوابه ديال المتمدرس يستن انه هنايا يدسيزي واحد البريد الالكتروني الشخصي ديالو. مثلا غيكري مثلا واحد البريد جيميل عنده اللي غيعقل عليه ويسيزي هنايا. علاش؟ لان هذا هو اللي غيمكنك دائما انك باش تحصل على الكود ديال المسار ديالك الا نسيتيه. من بعد انا نشرح لكم كيفاش غادي يتم يعني الحصول على هذا الكود هذا ان شاء الله بعد النسيان. اذا هنا انا بالنسبه لي حيت انا ما بغيتش انا ندخل البريد الالكتروني دونك غادي ندير انا الغاء. نتوما بالنسبه لكم غتدخلوا البريد الالكتروني في ديك لاكاز وغديروا حفظ. اذا هنايا كتلاحظوا معايا بان غيعطيك هاد لاباج. دابا هنايا لاحظوا معايا بان ما خرجوش لينا البطاقات ديال الرغبات. لماذا؟ علاش ما خرجوش لينا؟ لان ببساطه مازال الوزاره يعني ما طلقاتش الرغبات. غتطلقهم ان شاء الله نهار لو 6 يعني جوان. نهار لو 6 جوان ان شاء الله غتطلق الرغبات وغتبان لكم هنا واحد لاكاز خاصه بتلك الرغبات هنايا في هاد لا غيوريك. ان شاء الله الرحمن الرحيم ان شاء الله تبان لكم ديك يعني يبان لكم يعني ديك البطاقات ديال الرغبات هنايا وتحاولوا تملؤوهم بعنايه خاصه. اذا هذا فيما يخص هذا الجانب. اذا الجانب الثاني هو انني نحاول باش نشرح لكم يعني الطريقه المعتمده من اجل الحصول على يعني القن السري لمسار بعد النسيان. اذا غادي نحاول باش نخرج يعني من هذه البوابه ونعاود من جديد باش تفهموا يعني هذه الطريقه هذه. اذا غادي نحاول باش ندير الخروج. نسجل الخروج نخرج دابا. فوالا انا خرجت. نفترضوا مثلا ان التلميذ مثلا معين نسى عليه مثلا داك الكود ديال المسار ولكن دار التفعيل ديال التسجيل ديالو بتسجيل داك البريد الالكتروني اللي شرط ليه سابقا. اذا هنا اش غادي دير؟ مثلا تنسى عليك غتجي هنايا غتسيزي كما القاعده عادي. هنا غدير رمز مسار ديالك جي تبع بالارقام الى اخره. هنايا غدير الكود ديال المسار ديالك مثلا اللي هو خاطئ. انت غتجي هنا تهبط لهنا تلقى هنا تسجيل الدخول. تحت من تسجيل الدخول غتلقى هنا عده كلمات عده يعني جمل. اذا هنا عندك الجمله الاولى نسيت كلمه المرور. نعم اذا غدير له نسيت غتكليكي عليها نسيت كلمه المرور. اذا غيدي بك لهاد لاباج. شتيها هاد لاباج شنو مكتوب فيها؟ مكتوب فيها رمز مسار. اذا اش غادي نجي هنايا غادي نسيزي داك رمز المسار ديالي. ها هو انا بالنسبه لي راه عندي هنايا ها هو. اذا غادي نسيزي هنايا هذاك المسار اللي فيه جي اكسيتيرا اللي دخلنا قبيلات. مثلا كنوريكم دابا كيفاش غتحصل على هاد يعني مسار على هاد الكود ديال المسار. من بعد غدير بحث. ملي غتكليكي على بحث لاحظوا معايا اذا الساده اولياء الامور التلاميذ والتلميذات. اذا هنا تلاحظوا بان اعطيكم هنا رمز مسار. هو رمز مسار مكتوب هنا. غتسيزي الاسم بالفرنسيه. لان هنا عاوتاني يجب ادخال يعني المعلومات بعنايه. اسم بالفرنسيه بدقه تكتبوا هنايا. هنا لاكاز الثانيه غتكتب فيها النسب ديالك يعني النسب يعني الاسم العائلي يعني بدقه. وهنا غتسيزي تاريخ الازدياد ديالك
ومن بعد في لاكاز الاخيره غدير معدل الدوره الاولى. يعني هنا هذه المساله ضروريه خاصك تعقل عليها بلا فيرغول ديالها. من بعد ملي غتسيزي هاد المعلومات، اذا غتكليكي على تحقق مباشره. ملي غدير تحقق انا كتلاحظوا بان حيت انا ما سيزيتش، مفهوم، حيت انا هنا ما سيزيتش، نتوما ملي غتسيجيو غديروا تحقق مباشره غيدي بك، غيقول لك دخل لي واحد البريد الالكتروني. داك البريد الالكتروني ديالك اللي استعملتيه باش تبقى تسترجع به الكود ديال المسار، غتدخلو مباشره غيجيك ميساج، غيجيك ميساج مباشره في داك البريد الالكتروني مصحوب بالكود ديال المسار. اذا اظن بان ان شاء الله بالنسبه لهاد الفيديو هادي ان شاء الله غادي نكتفيو بهذا القدر. ان شاء الله ريتما ان شاء الله موعدنا ان شاء الله مع فيديو اخر ان شاء الله في اثناء ان شاء الله بدايه يعني اعطاء الانطلاقه لملء الرغبات. وغنحاول ان شاء الله باش ندير لكم واحد الفيديو قبل لو 6 ان شاء الله باش تستافدوا من الطريقه ديال ملء الرغبات التوجيه، لان التوجيه يشكل كما قلت لكم مرحله مفصليه تحدد افق التلميذ وتتحكم في مصيره. إذن شكرا على انتباهكم، وإلى لقاء آخر إن شاء الله.